اهلا اهلا، لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في روتين جديد. يا صباح الخير، كي صبحتوا يا لالا؟ مزيانين؟ 3 نتاع البيضات. من بعد البنات زدت فيها كاس نتاع السكر اللي هي سنيده، كاس نتاع الزيت، كاس نتاع الليمون، ونص كاس نتاع الحامض. لا تشوفوا ليا les crêpes اللي صايبت. عرفتوا شنو البنات؟ بقيت كنصور لكم la recette نتاع les crêpes، عرفتوا لقيت داكشي كامل ما تصورش. المرة الجاية ان شاء الله ن partager معكم la recette. وصراحة معاهم ومرحبا بكم وهادي المهم داكشي اللي علمونا والدينا نحاولوا نعطيوه للناس لواحد اخرين. اما زعما واخا Bye bye، تهلاو فراسكم.